نسيناش بزاف، ولكن نسيو نتجاوزوا الصدمة على كل حال. صعب يعني، ولكن التفسير يعني باش ما نبسطوهاش، كانت خيبه مريرة الخروج بهذا الشكل من الدور الاول وبهذا الاداء لم يكن يعني منتظر. بتاتا. يعني خيبة. يعني ما قل انا قلت لك ماساه، انت قلت خيبه، انا قلت لك ماساة يا سي. لا، يعني يوسف تازير قال لك تستمر الحياه. يا على بالي بلي تستمر. هذا شعار حمله انتخابيه. حمله انتخابيه، ولكن نقول لك حاجه، اليوم حنا يعني الكلمة الاخرى راح تكون يوم 29 مارس على الساعة 10 ليلا. الا تاهلنا لكاس العالم الحمد لله، والكره ايوه اليوم راح كما يقول لك الكره هذه نبنيو عليها. 29 مارس 10 ليلا يكون عندنا الخبر اليقين. الخبر اليقين. 10 الخبر اليقين. نشوفوا برك اسمه الحكم واسمه شحال يزيد، دقيقة ولا دقيقتين.